متبدلنيش، تشوفوا في عبيد تبدلت، تفرج دنيك ايش وليت، رجلة بالحبس تفدلك، اتيتود ما فهميش، رابريت ايش من فضلت، معنا خدر ما فهميش، ايت سيجارة بليش من فضلك، يزيد فضلك، ايت سيجارة بليش من فضلك، يزيد فضلك، ايت سيجارة بليش من فضلك، يزيد فضلك، ايت سيجارة بليش من فضلك. مرحبا بكم في كوكب السلطعون يا الشعب العظيم. عامل ايه يا اخي داد؟ انا الحمد لله اخي شاقي. ليه يا بيا؟ انا زميلي عشان انا ببخر يا زميلي. ببخر من عندي شويه كده. معلش اخر لي لما كان امسك. طيب يا جماعه، هوب رجعنا لكم لتاني حلقه من رمضانيات ولكن مع تونس. تمام كده، حلو الكلام، حلو كده. النهارده بقى عماد ادي معانا فيديو عن اكل الشارع في تونس. تمام كده، ايوه، تحضر وتهيئ قشطه. البطن عمرانه، البطن عمرانه. الفيديو ده مبعت لنا من ناس على الانستجرام من تشانل على اليوتيوب اسمها 66 كيف. الراجل ده شفنا كده كذا فيديو عنده، لانه عامل شغل جامد جدا، بنسبه كبيره هنعيش معاه الفتره الجايه. بالظبط كده، ده عنده فيديوهات تانية كتير جدا، تدخلوا اتفرجوا عليها، وفي نفس الوقت الفيديوهات اللي احنا هنتفرج عليها النهارده مع بعض تدخلوا اتفرجوا عليها برضو. سبسكرايب، شير، تفعيل الجرس، فولو على الانستجرام. نبدا. قبل ما تبدا خش اعمل للراجل سبسكرايب، اشتراك، اشتراك، تفعيل الجرس، تفعيل الجرس، الكل يا زميلي، ايوه، لايك عزيز. تعمل حاجه تانية؟ والله بدي اكتب دادو شاكي مره من هنا في الاخر بقى. يلا بينا، يلا بينا يا زميلي، فلتذهب بنا الى اعالي كوكب السلطعون مصحوبة بالتفاصيل. It's really good. It's very Spanish like. ايوه بس بشرح بيها حق. فمين شغل الرجيم وكل شيء؟ هو ده الكلام. عاصمة انترنت. ايه صخب المغرب. كم نعرفوا لبرشا منكم يحبوا تمخميخ، قلنا نزيدوكم كبسول جديده سبيسال ماكله. دونك اليوم في اول حلقه باش نشوفوا ستريت فود نتاع شوارع تونس العاصمه. تاول العشاء نتاع الصباح ونورمال على الاخر باصي اخرى البتي ديجني نتاعنا يكون صحن كفتاجي. ربي يسر، خاطر المره هذه مانيش وحدي، فما صاحبي بديس ورا الكاميرا اللي مازال كينضم للفريق 66 كيف. عاصمه بديس، عاصمه، ومسكين ماشي في بالو اللي باش تبدا ريجيم اليوم. دونك يغنوا بشويه، عندنا رونديفو شويه اخر مع الشيف وجدي برجي قدام البقعة اللي عملوا فيها الكس. كفتاجي، هنبدأ بالكفتاجي؟ هنضرب يا زميلي. لا مش هنضرب بالكفتاجي، هنضرب يا زميلي. نيس سنتر فيل اكس باتريموني اللي كنا حكينا لكم عليها على السيت نتاعنا 66kif.com. داير برا عملنا عليه دورة راهو فيه برشا حاجات سمباتيك، خاطر أبار لي فيديو نعملوا زيد ارتيكلويت نهبلوكم. راه نخليكم تعملوا دورة صغيرة مع بيديس في الاكسبوزيسيون ومن بعد ننطلقوا. سمباتيك بومباستيك فانتاستيك يا زميلي. ولو تور كولينار نتاعنا. كيفاش دخلت؟ طبعا اسمعني يا تبع عاصمة، مش ده وقتها ولا كفية خضراء؟ ليه؟ مش ليك؟ أنا أخاف، مش فهم اللوجي في الأسئلة. عاصمة، وزالي بيان؟ On va faire aujourd'hui quelque chose qui est. Le manazir dit faut créer l'Iskandarie. L'Iskandarie. Très simple. On va marcher dans toute une ville, un tout petit tissu qu'on a choisi avec le central pour. Ça me fait carrément bilfer. Un peu parler de patrimoine fast-food, tout ce qui est patrimoine culinaire de rue dans la Tunisie. What ça fait là, gamin? We go. حقا نقطة نظام صغيرة، كانوا معنا ألمان فرانسيس وسبانيور في التحويصة متاعنا، أو كعلاش تفسير متاع وجدي كان بالسوري، ربي لا تلوم علي. والله صديقي أنا لومت عليه أيا كان، لأن أنا ما فهمتش منه أي حاجة. Notre petite installation elle est là. Sur plusieurs histoires culinaires de l'humanité, l'homme très. طحي مصر يا عم الحاج. طحي مصر يا عم الحاج. حبيبنا. بس ده مش وحشت قوي، احنا كمان ساعة بالظبط على الصعود. لا زميلي ده شكله مختلف جدا يا عم. مش مختلف ولا حاجة، هو زي الفول الاسكندراني بالظبط، بس من غير طماطم وفلفل. تاني فيه مية بيبقى جيوسي شوية. ده طب ما تيجي نشوف. بص انا اصلا بحب الفول اصلا. ايه؟ انا اصلا بحب الفول بكل اشكال. احنا ممكن نعمل حلقة على الفول، على الفول لوحده والله العظيم. بوفر مونجي كلكو شوز
qu'on appelle les protéines des pauvres aujourd'hui. C'est très végie, c'est très bien pour la santé aussi. C'était les féculents. بروتين يا زميلي يعني غني بالبروتين النباتي غني بالبروتين النباتي اون مونجي لي فيكولون لو بو ماتان اي بان لو بلا دو فو طب هات لي طب نجيب مصري مصري ايجيبشن اه نجيب عربي قصدي يعني ديش اوف ايجيبشن بوفر مونجي كلكو شوز كون ابل بروتين الفقراء احنا بروتين الفقراء احنا لي بروتين دي بوفر اوجوردي سي تري فيجي سي تري بيان بور لا سانتي اوسي سيتي لي فيكولون اون مونجي لي فيكولون لو بو ماتان. Eh bien, le plat de foule égyptien ou syrien ou libanais, eh bien, la même chose on trouve en Tunisie avec un foule mdamas. On utilise aujourd'hui pour le cas. Mais je sais que le foule est présent en Tunis. Le foule est présent en Syrie, en Libanais ou en Mصر. Je sais que le foule est présent en Mصر. Mais je sais que le foule est présent en Tunis. Pour faire les prières, c'est des petites installations. Aujourd'hui, on trouve des brouettes avec des roues de bicyclette et ainsi de suite. Ma grand-mère me disait avant, il tapait à la porte, il disait « Amma, nazm nonsob ». يا اسطى والله العظيم انا قلت لك فكره قبل كده جهنميه نتعلم فرنسي لا نروح نفتح عربيه فول في تونس بذمتك مش قلتها لك قبل كده ما يا اسطى هو شكل اصلا ما فيش حد واقف عليها اصلا فكره دي مشكله اصلا والله فكره عبقريه بس الفول عندنا بقى يعني في منه كده بس هو معظمه بيبقى يعني مهروس يعني مش عارف اسمها ايه متدمس متدمس ده اللي هو الفول متدمس عادي متدمس مهروس مهروس بقى, مهروس بقى ده Je peux m'installer devant votre maison. Et bien, le monsieur s'installe avec une petite table qu'on trouve un canoun et un grand récipient en cuivre, en pierre. Une installation très simple. Et c'est pour ça qu'elle se survit encore. Ce plat, il s'appelle Sanfou. Juste à côté du parking, on va trouver le hanout هذه اللي ما فيها لا ادريس, لا سينياليتيك, لا بوبليسيتي, لا حتى شيء. على السلامة, ستة صحنة. صحنة دي عمره ستة صحنة. وايه؟ صحنة بيقول لك بقى له أكتر من 100 سنة. فوق ال 100 سنة. ثوم وهورية وزيت زيتون وغزة معارف. إيه الهورية دي؟ عشان بس التفاصيل تفاصيل ما مغزى زميلي مغزى زميلي زيت زيتون وبيض وكبار ليمون. ميغلا كلها في يوم. 3500. You take the spoon and you just do like Picasso would do it in a perfect way. It's a morning dish. Do it, do it, do it, do it. Do the massacre yourself. أنا أحب الكلام ده. أنا أحب الكلام. أنا قلت لك قبل كده أنا بحب الخلطبيطة. بس شفت الفول, شفت قصدي البيض. العظم يعني بالنسبة لتونس بص شايف عامل إزاي مش مستوي يعني مش مسلوب. Take the spoon and you. بص العيش. العيش ده ده زميلي الفرنساوي بس ده مش فرنساوي ما انصحكش تاكله يا زميلي ليه تقيل سنانك جايباك كله سناني جايباك سنانك مش جايباك هتكره حياتك لا سناني جايباك صراحه ناشف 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 يعني انت ممكن تكون تالته بايظ لا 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 هو الفرنساوي معروف كده بيكاسو وود دو ات ان بيرفكت واي اتس ا مورنينج ديش دو ات دو ات دو ات دو ات دو ذا ماسكر يور سيلف Ali. Sí, me siento muy Picasso. How is it, guys? It's really good. It's very Spanish, like. Most Spanish. Oh yeah. Most Spanish. Zaha, we say here. It's like enjoy. خلك التخليطة لازمها فاسون بيكاسو عمك وجدي. اسبانيول شيخو علي هون توكا دورو لهم البلا فيه نكهة اسبانيولة. والله جراريقي. قعطة وربنا. والله جراريقي. بالك ما بحبش اتفرج على فيديوهات الاكل عشان فعليا بتخليني احس احاسيس مش حلوه من جوايا والله العظيم تبقى عايز تنط في الشاشه تجرب والله العظيم فعليا بتبقى عايز تنط تجرب يعني يفصلك بين الطبق شاشه صباح الفل يعني انت فاهم احنا دلوقتي بنحمس نفسنا بنحمس نفسنا جو دورانج وسحنتو مع عصبي يا اخوي انا احب المعجنه اللي بتحصل دي الصراحه طب انت استمتعت باين على وشك ان انت استمتعت هات حته بقى هات حته كابتن انت الصبح بتشرب نسكافيه يعني انت لو في لو بشرب نسكافيه لو الصبح كافيين ولا عصاير ولا كافيين ولا عصاير لازم افطر تشرب ايه الصبح انت مش عارف انت مقريفني ليه يعني قدامك الحاجتين هتشرب ايه ما تقوليش هتشرب الاثنين يعني لو قدامي الاثنين هشرب العصير تشرب عصير لو انا لسه الصبح لو ما حطيتش اي حاجه في معدتي هشرب العصير لا ولو فطرت حتى لو فطرت كافيين طبعا لا طبعا بدون الحاجتين عصير برشا قبيحه
حط الكاميرا واخلد بابا. لو ريستوران الي سامبل il n'a pas de nom ce qui est très beau mais كي تمشي للمارشي سنترال تسال اي عبد تقول له امان بربي البلاصه اللي بيبيعوا فيها صحفه فوق هو سي ا كوتي دو باركينغ لبرا بحذا نهج الدنمارك احفظ الكلام ده زميلي اون تروف ان تو بيتي تيتال ما تمخروش برشا في الوقت ماكسيموم ميدي خاطر هو حاجه ماتينال بلوتو تجيو تاكلوا الشوم الصباح يخليك هوب يا هاشم وزع عندنا زي عندنا برضه فكره اللي هو عربيه الفول اخرها الساعه 1 الراجل ده الراجل ده ايوه شكله كده دارس اكيد دارس ا سي بتيت انستالاسيون On va raconter l'histoire des communautés. On a toute une grande communauté qui est une fierté à notre vie, à notre existence, qui fait partie de notre héritage, qui est la communauté noire africaine. On est des Africains. Mais elle était malheureusement marginalisée même par la culture et l'art. Ben, la communauté noire se dirigeait vers des activités qui sont des... Ah, il y a un cours avant de manger. درس في العظم طب احنا افارقه يا زميلي وزي ما علينا ايه اللي بعد بعده درس في العظم كده الاكتيفيتي ديت اون تروفي دي غراند فامي نوار كي ترافاي سور توت سكي اكتيفيتي موتريس اي بريباري دو دي فارس اي كوبي دو لا ريس اي بريباري دو لا ريس اي توت احنا لسه ما اتغديناش اي سيتي اون اكتيفيتي كوم لو كافتيجي دو كو ايز اون انستالي لا بروميير ايتابليسمون خش بقى الكلام الجامد اون فا تاستير اي ساتر اون فا ليني لي ليغوم دو سكيل دوفيان ان بو ان فيلامون صوت حط اسمه سيمفونيه الراجل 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 بيستمتع بكل حاجه والله العظيم بيشرح سيمفونيه والله العظيم مشكلتي ان انا ده لو بيلف بسجاره مش هيشرح بالمندر مشكلتي الاصوات دي بتحس بتتقه من جوه لا انا بتقشعرني ما بعرفش استحملها كتير هاي سيدي شحيك كيس كو سي الكافتيش الوغ اي ليبوك شغل البيوري ده بقى زميلي Il y avait des petits restaurants qui vendaient des keftas et des boulettes de frites avec un assortiment. L'été, on avait moins de légumes. Et on a inventé un plat qui a beaucoup de traces espagnoles. C'est le keftedji. Le ji, c'est turc pour dire le métier. Ah, le keftedji, c'est le fait de couper des légumes. هو اللي انت شايفه والله avec de la coriandre avec pas mal d'épices et de l'huile d'olive avec les keftas et on donne les keftas ça coûtait cher à l'époque la viande ça coûte cher du coup qu'est-ce qu'on a remplacé ينهر جوسي طب الهريسه فين زيت الزيتون لغايه دلوقتي ما شفتش هريسه برضه on laissait le plat baigner lui-même seul se représenter et c'était le kefta le keftej خليك استنيت حاجه وليك سبع دراج سبع دراج اي لا ما بيه يستحقوا خلص يعني والله عم رجل جلع عسل انتظر لمدة ساعتين أنا العظيم ناكل بن عمو في الزمن كبير حقه كبير صعب يعني سو ريستوران دوبي 36 دمر جسكو جوردي parmi les repères de plat كفتيجي et avec les pommes de terre en rondelles traditionnelles c'est simple et c'est tout basta y'a rien il sert que ça rien d'autre انا بفهمه لما بيتكلم على الاكل لما بيتكلم على حاجه ثانيه مش بفهمه مش عارف ليه يعني بيوصل لي لما بيتكلم على الاكل بيوصل لي On va avancer voir l'histoire de Hajj. Le gaul am fi el medina. Ya jamaa wallah azim han yani hamout mashloulin. Allez. Le fricassé, on dit souvent c'est une tradition juive. Al eh? Fricassé l'asfricassé, fricassé al-asim. Tandis que c'est une tradition plutôt tunisoise. Ça a commencé chez les boutiques de Romrasneia, les boutiques de Tataouine, qui étaient les gens, les matmati aussi, et les ftaïr le beau matin travaillaient de l'aube à 8 heures, il restait de la pâte, et ces gens-là voulaient continuer à travailler toute la journée. Ils ont pétri ce reste de pâte qu'on appelle le vin aujourd'hui, on ajoute avec ça de la farine. Pétrir et ça devient une pâte à pain. Et c'est ce qu'on va avoir maintenant, c'est la recette authentique des mini ftaïr farsi, qui est l'origine du fricassé. C'est pas gros, c'est aplati comme une toute petite ftaïr farsi de deux choses simplement. Généralement de pommes de terre et de thon. Après, de la rissa et des olives, c'est de plus.
هاتي حتى كده هاتي حتى كده بمشي بدي معينة مفهمش فهمش يا فيه على اللون انا بتقطع من جواه على اللون جواه معاني كتير اللون ده لون المخبوز هو بالشكل ده كده وفي قطع اللحمه اللي جوه دي يعني يا عم يلا يعني يا عم يعني يلا يعني اقول لك ايه ووعيد يا عم إيه خلي بالك يعني احنا خايفين ناخد قرار ان احنا نسافر اكتر ما احنا مقررين ان احنا نسافر يعني عارف انت ده انا هاكل اكل والله العظيم ده انا هاكل اكل في الكوكو ما اي والله العظيم ده الواد ده بياكل اكتر مني 500 مره ما يفرقكمش بسم الله ما شاء الله ما يفرقكمش الجسم ده انا حمار ده انا عربجي ده انا في الاكل حمار والله العظيم ما عنديش يوم مرحميني في الاكل انا كنت يا جدعان مش كده انا مشكلتي ان انا باكل بسرعه فبشبع بسرعه انا ما بحبش اتفرج على فيديوهات اكل يا رجيم وكل شيء والله العظيم وش بيطلع نار دلوقتي ايه اللي مسك رزوز ايه بيديس غاس بلبز الرجيم غاس بونتيفيكال بلا رجيم بلا بتنجان ايه حضر لك حضر لك نشارك لفريكاسي سيت اون ابيلاسيون فريمون اوروبيان بتاع ده انا باصص لكل واحد في كل لو حد معدته وجعته ده بسببنا حاسس بتاع ده اصلا عيش ده عارف انت يتفتح سيبك من ده سيبك من الاكله دي بس ده بقى لو اتفتح وتحط جواه شويه سكر طب اقول لك على حاجه ده يتفتح ويتاكل لوحده ما انا بقول لك يتطعم بس بشويه سكر اقسم بالله هيبقى عالمي هيبقى عالمي اسمه ايه انا سامع قرمشته في بقي سامع قرمشته في بقي كرواسون بس على الطريقه التونسيون اخربيو كي فيان دو فري اي كاسي يا عم سيبنا مع الاكل شويه والله هنيجي للحاجات هنا الدباغين الراجل ده بيقول حاجات كتير مهمه بس احنا تقريبا مش الراجل ده جايبها من تحت اسمع مني جايبها من كوا باسكو كونت اون لا فري ال ديفيان ان بو ترو كوسان اون فا لا كاسي ان بو بور كون بويس لا فارسير يا انا واخد بالي برضو le fast food il est logique dans simple à préparer simple à manger simple à prendre et pas cher à payer la pizza était vraiment la reine on achetait par pèse poids on pesait par pizza mami pizza mami exemple deux portions une seule portion et on faisait une pizza très simple avec une pâte de pain avec une sauce de tomate oignon caramélisé anchois capre olive basta de l'huile d'olive à la fin et vous servez simplement طب احنا بنتفرج بعد الفطار فطرين مين يا عم انا على النعمه من نعمه ربنا بقى الناس بقى اللي بتتفرج دلوقتي وهي صايمه يفطروا اللي صايم يا لبانا عملت رجيم يا جدع يا ولد برجوليك خليني واحد ليك 4 و 7 4 و 7 وي عايش عايش خويا Alors, c'est une pizza qui est très très bonne, qui est faite vraiment de quelque chose de très. العين يا اخي بتاكل قبل البطن يا اخي. Grenier في تونس موجود عند الناس الكل. C'est oignon caramélisé, des tomates نجم نستعملوا tomates sèches في ال. البصل. البصل شفت شو لمحته لونه؟ البصل لمحته لمحت لونه؟ يا صد انا بعشق يعني اي حاجه فيها بصل ولا وده متكرمل ده متكرمل عارف يعني ايه؟ عارف والله يعني صباح الغازات يا ابو عمرو في بوق يعني صباح الغازات يا ابو عمرو عند الناس كلها سي ما وصلتش لسه هو يعني بعيدا احنا كلنا عارفين ان البصل اساس الغزال يا حاج نحن نستطيع استنى بس صل على النبي زميلي احنا بنحكي كلنا مع بعض عادي في ايه بس هل نستطيع ان احنا نقدر نستغنى عن البصل لا يمكن طعمه حلو يا جدعان البصل طعمه انت قفلتني من الفيديو والله ابدا من البصل والله ابدا ده انا حاسس بانفجار طعم في بقي بسبب والله المنظر بس اقسم بالله اقسم بالله ريق جري اونيو كاراميليزي دي تومات نجم نستعملوا تومات سيش في الشتاء ايوه زميلي انا دي زونشوا ايوه زميلي شايف زميلي بامال دو شوز اي دو غورجي دو لويل دوليف شايف زميلي شايف محليه با تري سامبل في تونس زيت الزيتون من الحاجات الاساسيه في تطعيم الاكل عندهم زيت الزيتون بلد الزيتون بات دو فارين لوفور ويل دوليف اي سي تو بيكنج باودر
ما زلت ما تحبش واحدة بالاسماء بالكل. لا بالحق ما تجي تجي الفرق هل من الفم فمك فمك طول. قالوا عمي يا جمل عمي يا جمل. لا ومصحوبة بقى دي احنا ما ينفعش نعمل الفيديو تاني. سنعمل فيديو طبخ تاني. خلاص سنعمل فيديو اكل تاني. خلاص ما ينفعش. اخر مرة يا هاتونا جيبونا ناس ربينتنا. شو هو السر بتاع البيتزا؟ السر بتاع البيتزا فيها نكهة وخاصة من اللي مش عملوها حاولوا مشوا يعملوها في المرسى عملوها في الحمامات. ده زي اسمه ايه الكبده الفلاح لما ساله ايه استاذ الطبخه يا زميلي انا مش هينفع اطلعه. لا قال لك البركه. قال لك البركه. لا هو عنده سر الخلطه بس هو بيقول لك في مناطق كتيره حاولت تقلدها في المرسى وفي الحمامات وكل واحد الوادي بس ما حدش هيعرف يجيب عادي. بص على فكره انا ما اعرفش الصراحه الراجل ده ممكن يكون هو اشهر واحد في تونس بيعمل البيتزا دي بس كل واحد يكون لي خلطه. كل واحد دكتور في مكانه. اتشاف البلطو في مكانه يا زميلي. كل واحد والله العظيم البلطو انضف من البلطو بتاعنا في العياد. يا زميلي عملوه في حق الولاد عملوه في البلايس الكل عندنا نكهة خاص. ومرحبا بيكم بكل وقت ورجاء مرحبا بيكم. قال له عندنا نكهة خاصة ومرحبا بيك في اي وقت. ما تفكرتش ان انا هقول اكتر من كده. لا جيزاتة تونسية حلوة الاشجار دي. حلوة الاشجار دي. بص الشجر ده عامل ازاي. اول مره اشوف. شكله غريب بالنسبه لي الصراحه. البيوت على التراث ده اوتيل. دي اوتيلات بتبقى اوتيلات وسط المدينه بتبقى كلها اوتيلات. ايوه التراث نفسه. يا اوتيلات يا شركات. يعني التراث بقى على الشجر اللي موجود ده شجر ايه ده يا جدعان. لا جيزاتا تونسيه توت بيتيت باتيسري مولوس تري بون مي كي في اوسي بافي لي زوتر قيزاتا الناوري Pâtissier européen avec cette communication et symbiose entre sud nord et ça crée des recettes multiples qu'on appelle aujourd'hui macarons et autres mais c'est la guisata qui fait la mamie de ces pâtisseries. Les samsa, les brikhlo, on a là ça c'est le frusk. C'est l'ancêtre du macaron. Il est là. C'est des pâtes d'amande batbout avec moelleuse. Il y a des blanc d'œuf. Il y a farine de noisette. Et de du sucre. يعني انتو تيبو تفارين سي تو. دي زي اللي كنت بقول لك عليها بس الثانيه مع المقلي برضه هتبقى دو نوازيت اي دو لا دو سكر يعني انتو تيبو تفارين سي تو. با دو فارين شفت محلين متعاركوا ديما في لي غوسيت. جيزات عظمه كامله مع السكر ومعها البيلوز. بالنسبه بات هذه ريتها هذه برك سلمون هذه برك هذه سبع الصوت ده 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 بص ده عارف يضايقك ازاي. انا عاجبني دي قوي. حس انه جواه قصة وانت ماشي كده وانت ماشي اصلا انت كويس. انا مش كويس صح. فرجي مش على هكل تاني تيبيكمون خديت جو متاع بامبلموس كم كوا باش نحي الفازات. احنا ما شفناش انا اللي بلابي صح. كنت لسه هقول لك شكل كده هياكلهم كل حاجة ومش هيقول لهم اي حاجة عن اللي بلابي. لا في حد ذاته مش حلو. هو اللي بلابي اصابت لخبط من المصحف بتلخبط من اللي بلابي ده اللي هو ايه اللي هو بتاع الحلو اللي بلابي يا ابني ولا اللي بلابي ده. لا اللي بلابي ده طبق رئيسي. طبق رئيسي بس يعني بيتعمل حلو قوي في الشارع بيقول لك بيتعمل حلو قوي في الشارع تاكله من الشارع. لا في بتاعنا نسيت اسمها بتتباع في بوسعيد بتبقى عجينه كده مسكره اصلا وبتتحط في الزيت. دي انا مش فاكر اسمها ايه بس انا شفتها كذا مره في كذا فيديو في بتعمل في بوسعيد مشهوره جدا في بوسعيد بس ما جابهاش هنا وما جابش برده السلطه المشويه وفيك مش نضعف الباتيسري اسمها ناوري رو دو مارسي فان دو رو دو مارسي فان واحده في زاده في باساج mois de mars, on a d'autres visites avec d'autres thématiques, avec d'autres angles à traiter. Dima, c'est des visites urbaines. Merci à 5000 calories. Aïchek, انت على 5000 calories اللي خسرتهم معايا وانت تصور. Merci bien Aïchek. ده بيعمل حسابات يا زلمه. ده راجل رايق راجل رايق والله العظيم راجل رايق. بيشغل حسابات. احنا الراجل ده ان شاء الله ربنا كتب لنا رحت للاستاذ بنروح للراجل ده والله العظيم. عايشك انت على 5000 كالوري خسرتهم معايا انت تصور. ميرسي بيان عايش خويا. ميرسي.
ويرجع يكمل بنيته انت فاهم يعني خلاص. طب انت زاد تذوق نفس البنا ترقى جيولوكاليزاسيون بتاع كل بلاصه في الديسكريبسيون وكنتها بتعمل تحويسه مع وجدي. خد لنا سكرين شوت للابلكيسيون ده الابلكيسيون. زاد تذوق نفس البنا ترقى جيولوكاليزاسيون بتاع كل بلاصه في الديسكريبسيون. وكنتها بتعمل تحويسه مع وجدي من بين بق وتاريخ. عمل طلع على الباج فيسبوك نتاع سنترال تونس. ما تنساش تبارطاجي فيديوهاتنا اللي تلقاهم على اليوتيوب انستغرام وفيسبوك وبرشا حكايات اخرين ياسر سمباتيك على 66. الراجل ده عنده حاجه حلوه جدا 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 يا جدعان. خشوا يا جدعان الراجل ده شغله حلو جدا يا والله فعلا. انا جوعت يا ناس انا جوعت يا ناس. ما عملناش كل الاكل. انا عارف ان في كومنتات هتتكتب كتير. ما عملناش كل الاكل ده يعني. هو ما عملش كل الاكل هو نفسه. احنا لما نروح ان شاء الله نوعدكم. لا وممكن يقع معانا فيديوهات اكل ثانيه كمان. ممكن بقى فيديوهات اكل بيتيه بقى. الشارع لسه بيت. الشارع فيه الشارع لسه الشارع لسه عنده كلام. اكيد طبعا اكيد طبعا لسه فيه اكتر من كده بكتير. بالظبط ان شاء الله اكتر من ان ممكن بنسبه كبيره ما نعملش فيديوهات اكل ثاني. عشان نفسيه بس نفسيه ممكن يعني نفسيه وحشه والله. نفطر ونيجي نعمل على طول. ما هتتضايق انك عايز تدوق برضو وبطنك مليانه يا عم. لا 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 انا فيديوهات الاكل بتعمل معايا مشاكل والله. معلش اصلا مش كده. انت اللي هتغني. انا بحب اجرب بحب اجرب. ماشي يا زميلي ما هنجرب كل حاجه. في ايه مالك؟ اعمل لك انا اعمل لك كفتاجي انا في البيت يا زميلي. وانا يعني ما انت ما هتعمل لي كفتاجي. الراجل اصلا قال لك السر. مش هقوله صح ولو على جثتي صح وعلى جثه شامبو صح. لا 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 مش عارف. قشطه يا جدعان قشطه يا جدعان. دي كانت حلقه النهارده من برنامجكم رمضانيات. ولكن كان معاكم مستر دادي شاجي. سلام.